تاكلي au chocolat مع اخواته؟ ايه ما بدك تساعدنا تعمل معنا، بس بدك تاكلنا اياهم. وهيدول الحلوين ليك ما اشطرهم. برافو يا هادي، برافو يا نور، ليك ما احلاهم. نور زعبرت عملت كاكاو. تعمل مش مهم، مش انا عم اقول ممنوع تعمل كاكاو، انا قلت انه بس حدا يعمل كاكاو لانه مرين شوي. رح توق وحده فيي. لك انا طريقتي اول شيء اعمل الرون و شو هي، شو انت جيت تساعد؟ ايه جاي ياكل. It's really kind of helping. هو حط عليهم كاكاو كمان غطى بكاكاو بياكلها. قصدك B A N G O، B I N G O، بينجو was his name؟ لا، A G O. A M G O. خلص اياد عم بيقول A M G O هو. اياد، هشام اخذت لي حرارتي؟ لا. خذ لي حرارتي بالقرايه شوفني اذا لا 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 sorry، اخذت لي حرارتي. قد ايه طلعت؟